السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله راكم مليح. انا راني مليحة الحمد لله، توحشتكم. المهم خليكم هذه هنا، ما تقعدوش تشكولي تاع ما صيفناش، ما بحرناش، ما رحناش، ما صاي. بدلوا شوية الاسئله. والسلام عليكم. لك فاني الوقت نجاوبكم كيما طلع لي زعق. هيا vas-y. ايما اختي راه غابني كي نسيبه يهضر مع كاشيره يقول لي لا غالب تقدرت. اختي اللي تكون قدامك شوفي حجره اعطيه للراس، ولا تقدر عندك تقدر عندي. انا نقول لك شوفي ديري له cicatrice يعقل. ما تقولوا لي لا للعنف لا والو، تهبلونيش. ديري له cicatrice يعقل عليها، تمام توليش تقدر. هذا سؤال مهم. قالت لك ماذا لو عاد خاطبا؟ هو مادام عاد تسمى ذهب من قبل، ولا ذهب تسمى كان خادعا ولا كاذبا ولا اعوجا. هذا وين décida باش يجي خاطبا. مادام جا خاطبا ما نقولولهش لا، ولكن نشرط له شارطا. شوفي انا نقول لك الجلد قلعيه له متسالي اختي، غير طلبي لهنا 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 وصاي، كتري من هنا وهذا مكان. نعيمه جات يما شافتني وقالت له، بقات ساكته وقيل عقونه. ما فهمناش حنا. دروك الا هضرت يقول لك ها تهدر هداره، تبان باللي موالفه هبهابه، تبان باللي خفيفة مصفوقه غادي خارجه. الا سكتت باينة تخدم حسي مسي من تحت لتحت، عقونه ولا تخدم من تحت لتحت، خدايمها غير كيما ديري ما تسلكيش. عطينا نصائح جامعية الله يسترك. شوفي الجامعة ليس اول حاجه، الجامعة ليست مكان تلقاي فيه شريك حياتك. تما كي تدخلي الجامعة ما تقوليش هذا اللي غادي نلقاه غادي نتزوج به نعيشوا حياة سعيدة وهنيئه. هادي نساي، غادي تلقاي انسان مهموم كيفك كيفاه، حوس دراهم الركبه، يخمم في المستقبل، يجري على صوالحه كيفاش يبلع العام كي يطلع عامه. غادي تلقاي انسان هكا سيدتي، تقوليش تشرطي عليه، ما تقعديش تقولي له خطب ودير ومنا. انساي هاد الهفوات وكاع تاع يصدم فيا يطيحو كتوبة ونربد. ما تلبسيش talon في الجامعة اختي، شري صوالح plat، شري صوالح basket، شري les mules، الحاجات خفاف هكا باش تقربي الطريق وتجري، parce que الجامعة تمرمدي فيها سيدتي، surtout لا ما كانش عندك l'auto. هادي باش تكوني متاكده. الحاجة الثالثه، كايتك ما تسلفيهمش لاي واحد، parce que ال cahier اللي تسلفيه ما زيديش تشوفيه. الحاجة الرابعة، rattrapage، كي تدخلي rattrapage للرجال normal ماشي حاجة عيب، بصح كي تدخلي لازم تبلعي عامك، ما تقعديش غير تلعبي فيها منا ومن شتاني. كي نتفكر نقول لك. محروقة انا وبنتي على البحر، وراجلي دايما يدير لي سوايب بالمرض، والجمعة يروح مع صحابه les rochers. كي ندير له؟ شوفي اختي، انا هذا النوع من الازواج ما نفهمهش وما نفهمكمش نتوما اللي تصبروا لهم. انا يصيبني رافده clan وجاية تي ما تخلعينيش، انا كابر في la corniche طب تشبيكه معاه، تيقول مرتي راهي هنا، هاو غير تا وصحابك، نمشي صاحبك، ارواحي تشوف. جيب لها بنته فف من الفوق نقيسها له. كلا شوفي ما كلا لي روش يروح جي المرض غير عندكم، غير كي تبغوا نتوما تروحوا البحر يجي المرض. والله نجرجرها بالصيروم نجرجرها البحر. نقول لك علاش ما تقولي لناش نمدولك كاش وصفات تاع طياب ساهلين تجربيهم وتبارطاجيهم معنا في story، parce que انا اصلا ما طيبش. بكري كنت نطيب، دروك كان ندير نايمة مش كان نقعد، بصح هاد الايامات راني باغي نعاود نولي نطيب. غدوه بالك نشري واحد الصوالح، واحد الوصفة راهي في راسي كون نديرها. شوفوا غدوه نخرج نحوس على هذوك الصوالح اللي شريتهم من نديرها لكم في story ونوريها لكم. حبيت نغني بابا بابا فيل مع العربي طلقان بابا فيل. شوفي يا sûr ما غاديش يعطوك البيي ولا ما غاديش تدخلي، ولا باباك ما خلاكش وجيتي تعايريه بطريقة غير مباشرة او بابا فيل. بابا روفيل كيفاه بابا فيل؟ هادي حين نبكي وصاي. جماعة هادي في وسط الاسئلة جاية نايمة براحتها سقسي الدعاء على sérum Ordinary تاع الكافيين لنفعها مع الهالات ومبغاش ترد. مازال انا ما نبغيش نسيي حاجة غير هكا غير 15 jours ولا نجي نقول لكم. زلتني تيستي فيه، مازال ما بانليش. كي بان لي نقول لكم جماعه. مازال ما بان، ما كاش عندي les cernes هكا ولا، بصح مازال تاني نسيي فيه. كي كنت مريضه ما كنتش كاع مهتمة بجمالي وال skin care وكاع، كنت غير نرقد و ça y est، même pas ما كنتش ندير ميك اب تما، كنت عيانه على بيها. المهم غير نبدا نعاود نولي نديرها في la routine نقول لك اختي.